مراكب صيد الميرنا، مراكب صيد الميرنا، لاشكيت العذاب الأليم اللي كنضربو 8 ايام حتى 10 ايام في قاع ديال البحر. وغادي نهضر دابا بخصوص المراكب اللي في الجنوب. المراكب اللي في الجنوب كاملة اختلاسات. البحري واكل الشحط مسكين، راه كتسمع ان البحري ضرب بياخي دا فيه 50,000 ريال ولا 2000 درهم، تقول 10 ايام دا 2000 درهم وراه بحر فيه الفلوس. ولا صاحبي راه اللي جيتي حقه راه خصو يدي مليون ديال الفرنك في هذيك الربع ايام على حساب هذاك الحوت اللي جاب. وكاين الحوت ما كيتباعش بثمن، الميرنا كتباع ب 18 درهم ب 17 درهم، والرايس ما يقدرش يحل فمو على وداش، حيت الرياس ديال الجنوب. ونتحدى شي واحد يخرج ليا دابا ويقول لي راك غير كتخربق. الرياس ديال الجنوب كيديو الفقيرة ديالهم، لا جاب 160 صندوق مخلطه ما بين الميرنا والمفتوحه وحوت براني كيدي 3000 درهم 4000 درهم من عند البياع والشراي. اذا ما يقدرش يقول الحوت لا 18 درهم دير لي 20 درهم ولا 25 درهم الكيلو، لا كيسد فمو. الا جاب 200 صندوق مخلطه كيدي 5000 درهم 6000 درهم، وهذه كل دخله à part البايات ديالو، à part ثلاثة ديال القسمات من عند l'équipage وثلاثة من عند مول الشي، هي 6. الرايس في الجنوب، ونتحداكم نتحداكم كاع الرياس بلا ما نذكر الاسماء، كنعرفهم كاملين وخدمت مع النص الكبير فيهم كاملين. كيديو الفقيرة مع البياع وشراي كاملين، الحوت كيجيبوه يصيفطوه من بوجدور حتى لكازا ويبيعوه ب 18 درهم الكيلو، والبحري ما يقدرش يدوي مسكين على وداش. هذاك الرايس عنده الربح انه يصيفطو من بوجدور 3 ايام ديال الطريق يوصل لسخون لكازا، عنده الربح في الفقيرة اللي كيدي. والبحري مسكين يطلع ب 40,000 ريال وواحد 300 درهم ديال الفقيرة ها الكيلو. ونتحدى شي واحد اللي كيخدم في الجنوب يقول يا الهضرة ديالك الخال ما كايناش، هضره كاينه. وبغيت الفيديو ديالي يشوفني شي رايس من الرياس ديال الجنوب ويقول يا كتخربق، لا انا غنصفي. شكون هذا اللي كيصفي في هذا القطاع هذا؟ شكون هذا الرئيس اللي كيصفي في هذا القطاع هذا؟ ما خلينا فين خدمنا حياتي كاملة وانا خدام في لاشكيط، و5 سنين ولا 6 سنين دابا تلاحيت الفلايك في الحلوفه، تلاحيت البولبو مؤخرا، خدمت شي شوية في السردين بلا ما ندوي على السردين. جيت ندوي على السردين راه قنبلة موثوقة، راه غادي نتفرقع شي تفرقع على اله الا الله محمد رسول الله. المهم الاخوان خصوصا البحارة ديال الجنوب طاكيو ليا الرياس باش يخرجوا يقولوا يا كيكذب. راني déjà درت واحد الفيديو على واحد الرايس اللي كيتبوزق علينا، ال rôle البحرية ما يقدرش يخرج معايا شي واحد، كلشي طالع في ال rôle. اش من ال rôle؟ والنص كيخرجوا بلا rôle، النص كيخرج بلا. ومنين ولا ال rôle بالواتساب اش بقى؟ اش بقى؟ انا في قرطه خلنا ونصيفط لك التصويره ديال livret ديالي في الواتساب تمشي تروليني. اش من rôle هذا؟ نجبدو الصداع على موالي اللامارين، اللهم خلي هاد الجمل هذا بارك. قلت لكم واحد الرايس كيتبوزق راكم عرفتوني على من كندوي، ونتطاكيتو بفيديو والفيديو ديالي وصلوا، والله ما قدر يدوي على وداش. الحقيقة في دقيقة قلت له كاع داكشي اللي كاين، ان البحري كيخلص ال matériel، ان البحري اللي كيخلص الكروه، ان البحري اللي كيخلص الشباك، ان البحري اللي كيخلص الزيت، ان البحري اللي كيخلص اي حاجة في الباركو. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يجعلنا ما نديرو قصبه ما يبقى يبغي حتى شي واحد يخدمنا، ولكن فمنا ما غاديش نسدوه. عاش البحار ولا عاش من خاله. يلا الاخوان بغيت هاد الفيديو هذا يتبارطاجا ويتبارطاجا ويتفرقع بال partage باش يوصل لهذوك الرياس ويخرجوا يقولوا لي لا حنا ما كنديوش الفقيرة من عند البياع وشراي. الرابح الاول والاخير في هذا القطاع الصيد هو الرايس ومول الشي والبياع وشراي. ها هما غادي ينوضوا شي وحدين يقولوا لي وطريس انت ودي. انا ماشي عاد نطريس، انا déjà طريست و déjà رايس بزم البشر، déjà رايس وشديت بالكوات وخدمت معايا ولاد الناس، والقسمات الثلاثة ديالي ما كنتش كنفرح بهم، كنفرق على البوفريه. والنهار اللي درت فيديو قلت انني غادي نبدل من هذا القطاع والحوت ندخلو لل marché والبحري يتحاسب على رزقه بيدو. وصل الفيديو لمول الشي حبس عليا السيار بالعربية تاع عرابت، قال لي انت ما صالحش ليا. اخوان عاش البحار ولا عاش من خانه. فرقعوا لي الفيديو هذا باللايكات وبال partage، وكيف ديما تحياتي لكم مع خال كون على.